مرحبا، شكرا لكل يلي بعتولي صور. رح نشوف الصور مع بعض نحن وعم نتابع حلقة اليوم يلي رح نحكي فيها عن محاولات الثورة يلي كان يقوم فيها الطلاب على الزي المدرسي. خلونا نبلش. نفتنا من شموخك ما نزال كي تكون من حماة الوطن. بادر بالانتساب إلى الكلية الحربية. هيبة مدرب الفتوة ما قدرت تكبح تمرد المراهقة، فرغم العقوبات المشددة كان في محاولات مستمرة للتخلص من سطوة الزي العسكري والتمتع بحيز من الحرية والفردانية. كانت بدلة الفتوة مصنوعة من قماش جبردين إنتاج الشركة الخماسية يلي أسسها عام 1945 5 تجار دمشقيين. لاحقاً اتأممت الشركة بال61 وتراجعت أهميتها الاقتصادية وتدهورت جودة إنتاجها. الطلاب حاولوا التغلب على رتابة وقساوة البدلة العسكرية المفروضة عليهم، وتفننوا بمحاولات التخفيف من جفاف المظهر العسكري، مرة بإضافة جيوب على البدلة ومرة بتضييق أو تعريض مقاسات البدلة. ولأن هالشي كان ممكن يعرض الطلاب للعقوبات، ابتدع الطلاب طرق بتمكنهم من التميز باللباس وبنفس الوقت إنه يخفوا الموضوع عن مدرب الفتوة وجواسيسه. من هاي الأفكار مثلاً قص كمام كنزات العسكرية لحتى تصير سهلة الشلح واللبس، صارت عبارة عن قبة بيشلحوها الطلاب بمجرد خروجهم من باب المدرسة، طبعاً بعد ما يتأكدوا إنه مدرب العسكرية وجواسيسه بعاد وإنه ما رح يشوفوهم، لأنه التقيد بالزي العسكري كان مفروض عليهم من وإلى المدرسة، يعني حتى وهن بالطريق. كمان كان يخاطر الطلاب بربط جاكيت البدلة على خصرهم أو بكف كمام البدلة لحتى تصير على أساس كول، إضافة لتخباية المكياج وملائط الشعر والإكسسوارات الصبيانية والبناتية بالشناتي، على الرغم من أنه مدرب العسكرية ممكن يعمل كبسة ويفتش الشناتي بشكل مفاجئ، ولهيك خيط بعض الطلاب جيوب سرية بقلب الشنتاية. معظم مدربي الفتوة ضباط وصف ضباط فاشلين، توقفت رتبهم العسكرية عند مساعد أول أو ملازم أول، وكان تحويل الضابط لمدرب عسكرية هو عقوبة مسلكية. ولاكتشاف حيل الطلاب تم تعيين لجان انضباط يلي هن من الطلاب نفسهم، بس بيتمتعوا بسلطة على رفقاتهم وبيحطوا رتب على كتافهم للدلالة على أنهم بلجنة الانضباط المتخصصة بمراقبة حسن سلوك الطلاب. وكمان كان يتم تعيين جواسيس متخفيين أندر كفر مهمتهم مراقبة زملائهم مثل لجنة الانضباط ورفع التقارير لمدرب الفتوة. وهيك تم تحويل المدارس إلى أفرع أمنية مصغرة بتمارس كل سلوكيات الوشاية والعقوبات، وكله بحجة التربية. بعد عام 2003 أصدرت الحكومة السورية قرار بتغيير الزي الرسمي لطلاب المدارس، وصار اللباس المدرسي عبارة عن صدرية لونها أزرق بالمرحلة الابتدائية، وعن سترة وبنطلون أزرق فاتح وقميص سماوي للبنين وقميص زهري للبنات بالمدارس الإعدادية، ولون البنطلون بيصير رمادي بالمدارس التعليم الثانوي والمهني. بهداك الوقت تم اعتبار هالشي خطوة على طريق الانفتاح يلي استبشر فيه السوريين مع بداية استلام بشار للحكم، ووقتها انتشرت بين الطلاب إشاعة أنه أسماء الأسد هي اللي كان لها دور بهذا القرار، مو بس هيك أنه هي بحد نفسها صممت هذا الزي على أساس أنه هو تصميم خارق للمألوف ويعني يا لطيف. المهم بإلغاء البدلة العسكرية انتهى دور مدربي الفتوة، وصار الطلاب بيتمتعوا بقدر أكبر من الحرية باللباس والتصرفات، وصاروا بقرار رسمي طلاب وما لهم عساكر. نحن فلاح وعامل وشباب لا يلين، نحن جندي مقاتل، نحن صوت الكادحين. على الرغم من أنه اعتماد اللون الزهري للبنات والأزرق للصبيان أمر تقليدي وبيفتقد لأدنى درجات الإبداع، إلا أنه لقى استحسان كبير عند الطلاب يلي كانت البدلة العسكرية الموحدة للشباب والبنات بتشكلهم كابوس برافق حياتهم الدراسية، خاصة أنه توحيد الزي بين الجنسين خلال مرحلة تحديد الهوية الجنسية، يعني خلال مرحلة المراهقة، يعتبر أمر مربك جدا للمراهق. بس إن شاء الله فكرتوا إنه تغيير الألوان أو تغيير الزي العسكري ممكن إنه يغير شيء.
خلونا نشوف هالفيديو. رفيقة العين هم السادة لبناء المجتمع العربي للساكن وحدة البال. يعني مثل ما شايفين تيتي تيتي، مثل ما رحتي مثل ما اجيتي، نفس الشعارات، نفس التحية ونفس النظام. حلقتنا لليوم خلصت. بالحلقة الجاية رح نحكي عن جيش النظام. ابعتولي فيديوهات قولولي فيها برأيكم ليش أطلق السوريين تسمية جيش أبو شحاطة على جيش بلدهم. ابعتولي الفيديوهات على فيسبوك أو على تويتر أو على انستغرام. لاقوني الحلقة الجاية وباي باي.